وارتقاء، هكذا المسلم دوما في رقي وارتقاء، في رقي وارتقاء. السلام عليكم. إن لم تتقدم إلى الله فأنت سوف تتأخر. دائما تقدم، كل يوم لازم تتقدم إلى الله سبحانه وتعالى. الله جل في علاه يقول: لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر. لازم كل يوم تتقدم إلى الله، كل يوم. صح يا شيخ بدر؟ الله يجمعنا في الجنة. قول آمين. نريد أن ننتهي قبل أن ننتهي من المعاصي والذنوب قبل أن ننتهي من هذه الدنيا. عمرنا عمر قصير، ليس في الدنيا بقاء، أعلنوها اليوم هيا، توبة تمحو الشقاء، توبة تمحو الشقاء. تبونا قبل أن تتوب هناك. إخواني، التوبة هنا سوف تنفعك. إذا تبت يبدل الله عز وجل سيئاتك إلى حسنات، أما التوبة هناك ما حتنفعك. فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل. يا رب اشفي الشيخ بدر المطيري شفاء لا يغادر سقما. الله يشفيك شفاء لا يغادر سقما. قول آمين. تكفون يا إخواني. قبل الفطور ارفع يدك إلى السماء، قل: يا رب يا رب إنك تشفي عبدك الفقير إليك بدر بن عتيق المطيري. أسأل الله أن يشفي شفاء لا يغادر سقما. أشكرك يا شيخ بدر. اصبر واحتسب يا قلبي.